كميت صنعوا كبرات خطاتين زعلت زبلنا يو حدش زينا نفس عمتاتن إنا قريبنا لنا كتكاتتلو بخبر عدد وجد لالوخ بانك لمعات أفريقيا أب إيرترا عدت يكايد كمزلو تغاليسو وجد لالوخ بانك لمعات أفريقيا مزدفال لي سبا سلطان منغست إيرترا أب صلاتات حرشا ساعات ممعبال قماقم بحرن كالوت كتباوي صلاتات أتوكيرم تزراريبهم وجد لبانك لمعات أفريقيا نعبيت إيرترا انتلاي نترأس مركوسان من مسرات زوزات تشتون مدقاف قوريسو خمزالة تغاليسو بمسارت أبصابات بانك لمعات أفريقيا إيرترا حانتي كابتن شو منتا هاقرات أفريقيا أمداي عدنا بقوعن وصيتاون وفري زكايدت هاقر ونيا أزد ما أزدكال أبتا هاقر أبسعات تمرتي تعنا حرشان اندسترن وزت زكايد وفري حقازي قبرهم كم زفلت بانك لمعات أفريقيا 3 ميغاوات زبصح أب إيرترا بعينتو ناي مجمرتا زخونة تتكايد ساعت دق أمحارة نسو تراي زيكونا أبكم بمينيستري تمرتي زمحادرة أبيت كينات متكال معواين بيت عيو كالق لمعتاوي مدباتي ساتف مهلاوي يفلات لوخ إيرترا أب روسيا أبستغان عقود تباو على يورو إيسيا تساتيفو بأمباسادر إيرترا أب فيدراشن روسيا أتو بيتروس أغايز تمرحى لوخ إيرترا كاب إسراك ساب إسران كلتان ميازيا أب كتما يكتورنبرغ روسيا أبستغان عمبل 16 عقود تباو على يورو إيسيا تساتيفو أتي بموهاد مينيستري تمرتن سنفتات روسيا يونيفرسيتي سنعقود تبا أورال ممحدار كتما يكتورنبرغ زتودباو على بغاندو تمهارو يونيفرسيتات مناسيات مرامرتن نمت ببعكم اون امونغو تمهارو يونيفرسيتات عالم ناي حبار مرداتا نمفتار زعلم يونيرو امباسادر بيتروس صقاي ابلوس معو مدره اتا اغاطامي متحبار نمدفع عدل كم زرحو زلو صنع امنات غليصو اتي وعلى امباسادراتن دبلوماسياتن بريزيدنتات يونيفرسيتاتن تمرامرتن زركبون كميتن 17 هاجرات زتوكلوا 24 شح تساتفت كم زنبرو تغليصو أب سودان زكاير زلو خنات ملكونا أيار يمس كم زلو تغليصو أب سودان زكاير زلو خنات ملكونا أيار أبز مسألو زلو وان لعلوت أززت حالتات قلطف دقاف RSF ببحادة إيدوم نصراوي سوداني هو كم زلو تغليصو دحرت قدم حاسير وان جنرال آلنور مسل علمي 36 وتادراو مكاين سراويتون نامنغستي مسنبارو حجد ما ساوانا زتبال عابي أزازي مسمولو عدكن سراويتن تمساسالي سقمت وسيدو يركب السابانا لعل 400 سراويتن لعل 140 وتادراوي تشكركر تحيزو ناب سراوي السودان تسنبيرو خمزلاو يقلت إذا ترئيو زينتي بجنرال البرهان زمرح سراوي السودان مرالاوي درخيت زهب كخاون كلا ناتنناوي حوان كدا 5 حالتات RSF دما كبين ناي وشت مريحنات كلولاو كم زود غزر مخاني يقلت اب RSF بلصقنان اماراتن عبي نوص تفاتيرو كالت ون اب قربا وان كصنبارو تصبيت يقبر سراوي السودان اب كبابيتات دوب إثيوبيا زركب كرمك بزفصم وبرتع ملكعتي لعل 36 وتادراوي تشكركرتي RSF كاب طقمي وصاي بمقبار عبي عوتا مزغيبو يركب اذا اب كبابيتات دوب زكاير زلو وق مستي اب كلل بينيشانغول غومز زوهاب سلطنان دغافن عطقات RSF تتححيزو لزباوي سلام اب سغات زود كاين يركب اتخونتات كابوشتاوي غداي سودان وصيو ناب إثيوبيا ونصلو الناس فحفح بمنصو اب كلتين هاجرات زلاق سلام نمنصا اتا اب إثيوبيا زلو سرعات مغيار وسان مخانو زغلصو وغنات እና በዝሑ ይመጹ ከም ዘለው ተገሊጹ أفريقياوي أمباسادر تشن إسرائيل دشان حجي أفغان دير مراكو يكايدالو إذا أبي ناي بوزحات هاجرات لبمد أمانغو مراكو نمشاركتا أمريكا حويسو أمعول أيار موهاد ذاتا كورايو نحك أنيا ناي وق سئلتات زمسل كوينو أب زمناوي وق كم مسارحتات ساتلايت إلكترونيكاوي وق إن مكل خال سايبرن صنع غالبو يهب لعل 400 وتادرات أمريكان مشاركتا نمعرفي سلطنا أب أقادير كوينام قدمي مولو لممد مجمارو كإلاتي هانسو اتسافحي سرحيت نبوزحات هاجرات زشفن كوينو باش حد زوصار أبلات زحاقوفة دلونة وتادراو متحبار زحي المخاني قلت إيران بدرجة كيلات ذات خطا كايد كم تدلي أفليتا
ወጻኢ ጉዳይ ሚኒስተር ኢራን አባስ አራግቺ ኢራንን ኦማንን ብደረጃ ክኢላታት አቢለን ኣብ ጉዳይ መጻብ በሆርሙዝ ምምኽኻር ከካይደ ከም ዝተስማዕመዐ ገሊጹ። አባስ አራግቺ ምስ ሰርጌይ ላቭሮቭን ፕሬዚደንት ሩስያ ቭላድሚር ፑቲንን ንምርኻብ ናብ ሩስያ ከም ዝኣተወ ጸብጻባት ሮይተርስ ይሕብሩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኢራን ንመጻብ በሆርሙዝ ዳግማይ ንምኽፋትን እቲ ኩናት ደው ንምባልን ስምምዕ ክግበር ዝሓትት ሓድሽ እማመ ናብ ኣሜሪካ ከም ዘቕረበት እውን አልጀዚራ ሓቢሩ። ብተወሳኺ ድማ ኢራን ድርድር ኒክለራዊ ናብ ዳሕረዋይ ምዕራፍ ክተሰጋግሮ ምዃና ዝወፁ ዘለው ጸብጻባት የመላኽቱ። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብዚ ዛዚምና ኣለና። ኣብ ዘለኹም ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበፅሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኽብሪ ንዕድም።